صيغ الأداء سمعت وحدثني ثم أخبرني وقرأت عليه ثم قرئ عليه وأنا أسمع ثم أنبأني ثم ناولني ثم شافهني ثم كتب إلي ثم عن ونحوها. فالأولان يعني سمعت وحدثني لمن سمع وحده من لفظ الشيخ، فإن جمع يعني حدثنا فمع غيره، وأولها أصرحها وأرفعها في الإملاء، والثالث والرابع لمن قرأ بنفسه، فإن جمع فهو كالخامس. والإملاء بمعنى الإخبار إلا في عرف المتأخرين فهو للإجازة كعن. هذا الكلام الذي سمعناه يتعلق بموضوع في كتب علوم الحديث يسمى صيغ التحمل والأداء. فمن المعلوم أن طريقة أخذ الحديث والتحديث به إما أن تكون من لفظ الشيخ، يعني كما أنا أتكلم الآن معكم، أو يكون بقراءة من الطالب على الشيخ والشيخ يسمع ويصوب إذا احتاج الأمر إلى تصويب، وإما أن يكون بطريق الكتابة. وطريقة الكتابة لها أنواع، فإما أن يكتب قصدا، يكتب أحاديث ويعطيها الطالب بيده، أو يكتب إليه ويرسلها إذا كان في بلد آخر، أو يكون عند الشيخ كتاب فيعطيه ذلك الطالب منحة له، أو يعطيه ذلك الطالب لينسخ منه، أو يكون الطالب نسخ كتاب الشيخ من كتاب تلميذ كتبه عن كتاب الشيخ، أو يكون كتاب الشيخ مشتهرا ينسخ ويباع فيشتريه التلميذ ويطلب من الشيخ إعارته الكتاب ليقابله عليه ويتأكد من سلامة ما كتب، أو يكون ذلك الكتاب وجده التلميذ بعد وفاة الشيخ، إما لكونه قريبا له أو لغير ذلك من الأسباب، أو لا يكون هذا وذاك، وإنما يكون هناك إذن من الشيخ للتلميذ بالرواية عنه، والتلميذ يتصرف في كيفية أخذ ذلك الكتاب في أنواع سنشير إليها على سبيل الاختصار كما هو المتوقع من مثل هذا الكتاب. فيقول إن صيغة سمعت وحدثني هذه لمن سمع وحده من لفظ الشيخ، أي أنه إذا كان عند الشيخ وحده جالس في مجلسه أو مصاحبا له أو قابله فسمع منه، أو لغير ذلك من الحالات، فإنه إذا حدثه الشيخ بحديث يمكنه أن يعبر إذا جاء ليروي هذا الحديث هو لتلاميذه، له أن يقول سمعت فلان، مثل ما لو قال شعبة سمعت الأعمش يقول كذا وكذا، وهذا واضح لأنه أخذه من لفظ الأعمش.
فكل هذا سهل. أما لو كان الشيخ في مجلس التحديث وهناك تلاميذ غيره غير هذا التلميذ، فإن الأولى أن يستخدم صيغة يدلل فيها على أن في المجلس غيره، كأن يقول حدثنا، ليعلم من روى لهم هذا الحديث أن ذلك المجلس فيه غيره. لكن لو قال حدثني، يعني يصعب هنا أن يكتشف هذا، ولو اكتشف فإنه في الأمر سعة، يعني لا يحرج ولا يثرب على أحد قال هذا، لكن من باب التفضيل والاستحسان أنه ينبغي أن يخبر بحال ذلك المجلس، هل معه أحد أو لا. فإن جمع فمع غيره هذا وارد، مثل ما قلنا في قوله حدثنا. قال وأولها أصرحها وأرفعها في الإملاء. أولها هي سمعت، هذه أصرح. لماذا؟ لأنها صريحة في أنه أخذ من لفظ الشيء. طيب حدثني ألا تكون صريحة؟ نقول إذا نظرنا في ما بعد ذلك يتبين لنا أنها ليست صريحة. فهناك عند المحدثين شيء يسمى العرض والسماع. فإذا حدث الشيخ من لفظه وأخذ عنه التلميذ هذا يسمى سماع. وإذا قرئ عليه الحديث أو قرئ عليه الكتاب فهذا يسمى العرض، يعني عرضوا عليه ذلك الكتاب. أيما أفضل، العرض أم السماع؟ عند جماهير المحدثين السماع أفضل، وعند بعضهم كما عرف من عادة الإمام مالك أن العرض أفضل. والله أعلم هل صرح الإمام مالك بذلك صراحة أو كان هذا سجية منه وطبعا، لأنه كان يدفع الموطأ لمن يقرأ عليه ولا يحدث هو من لفظه. فالموطأ يعرض على الإمام مالك عرضا، يعني يقرأ عليه قراءة. فكأنهم استنبطوا من صنيع الإمام مالك أنه يفضل العرض على السماع، وأنا لا أذكر أن ذلك جاء صراحة عنه، ولكن إنما هو حكاية فعل. فعلى كل حال من الواضح والبين أن السماع أفضل. لماذا؟ لأن السماع أبعد عن الوهم، فالعرض قد يصادف خطأ من الطالب لما قرأ في حال ذهول الشيخ، إما لشرود ذهنه أو لأنه نعس أو لغير ذلك من الأسباب. ثم إنه ليس من المعقول أن يتفضل الشيخ بكل لفظة، هذا يمكن يكون خارجا عن قدرات البشر. لكن لو كان يحدث هو من لفظه لكان ذلك أبعد عن الوهم، وهذا مجرد من أحوال البشر كله. فلذلك فضلوا السماع على العرض. ثم جعلوا للسماع صيغة وللعرض صيغة. قالوا إن أخذ من لفظ الشيخ فليقل حدثني، وإن كان معه جماعة فليقل حدثنا. أما لو كان يقرأ على الشيخ فليقل أخبرني إذا كان هو لوحده، إن كان معه جماعة فليقل أخبرني. وسواء كان هو القارئ أو يقرأ غيره، يعني حتى لو كان القارئ غيره فله أن يقول أخبرني، ليدلل على أن طريقة الأخذ عن الشيخ كانت بالقراءة وليست باللفظ الشيخ. هذا هو الأولى في صيغ الأداء للعرض والسماع. لكن بعض المحدثين تساهلوا في هذا، فبعضهم يقول فيما قرئ على الشيخ حدثنا، وبعضهم يقول فيما سمعه من لفظ الشيخ أخبرنا، فاختلط الحابل بالنابل عند من لا يرى التفريق.
ما حدثني، فتحتمل أن يكون ذلك عرضا عند من يجيز ذلك. وقد أجاز هذا أئمة كبار منهم البخاري وعدد جم من أهل العلم ممن سوى بين حدثنا وأخبرنا، وقد ألف في ذلك أبو جعفر الطحاوي الإمام المشهور رسالة بعنوان التسوية بين حدثنا وأخبرنا. وجاءوا إلى هذه المسألة من جهة اللغة، ولا شك أنها من جهة اللغة لا فرق بين حدثنا وأخبرنا، ولكن اللغة شيء والاصطلاح شيء آخر. فأن العلماء قد يصطلحون على شيء يخصصون فيه مثلا الإطلاق اللغوي، فهذا كان ينبغي أن يكون هنا كما هو مذهب مسلم بن الحجاج وغيره. فمسلم ممن يرى التفريق بين حدثنا وأخبرنا، وهذا واضح مبين من طريقته في صحيحه. فلو أن أهل العلم الآخرين سلكوا مسلك مسلم بن الحجاج لكان هذا أجود. لماذا؟ لأن هذا يمكن أن يساعد في اكتشاف بعض العلم. فلعلكم تذكرون أنني أشرت إلى مسألة اتحاد المجلس واختلاف المجلس في حال الأخذ. فإذا اختلف الرواة وقد قاموا من مجلس واحد، فلا شك أن هذا يساعد في الحكم بالشذوذ أو النكارة على رواية ذلك المخالف. أما إذا اختلف المجلس فإن الأمر يختلف. فعلى سبيل المثال، لو أن الشيخ حدث عنه بحديث من قبل جماعة، ثم جاء واحد فحدث بذلك الحديث عينه ولكنه زاد فيه لفظة أو جملة، فما حكم هذه الزيادة؟ إن كان المجلس متحدا والذي انفرد بهذه الزيادة واحدا فإنها تكون زيادة شاذة. لكن لو كان المجلس مختلفا فإن هذه الزيادة لا تكون شاذة. فهذا ينبني على التفريق بين اختلاف المجلس واتحاد المجلس. فإذا استخدمت الصيغ على ما لو كانت عليه حدثنا حدثني أخبرنا أخبرني لساعد ذلك في معرفة اتحاد المجلس وافتراقه. ولكن ما دام الأمر حصل فيه هذا التوسع فإننا نحتاج إلى قرائن أخرى تثبت اتحاد المجلس أو اختلاف المجلس، وهذا له شأن آخر. ولكن مقصودنا الآن التفريق بين هذه الصيغ. قال: والثالث والرابع لمن قرأ بنفسه أخبرني وقرأت عليه، فإن جمع فهو كالخامس، مثل قرئ عليه وأنا أسمع، إذن ليس هو القارئ. طيب لو قال أخبرنا، هذا يدلل على أن في المجلس غيره. هل يلزم من أن يكون هو القارئ؟ نقول لا يلزم، وإنما ذلك المجلس فيه عدد وقرئ على ذلك الشيء. قد يكون ذلك الذي قال أخبرنا هو القارئ، وقد يكون القارئ غيره. فإن قال قرئ عليه وأنا أسمع فهذا يدل على أنه لم يكن القارئ. نعم. قال: ثم أنبأني. الإنباء ما هو؟ الإنباء بمعنى الإخبار. إذن أنبأنا وأخبرنا من حيث اللغة معناهما واحد، لكن يختلف استعمالها باختلاف الاصطلاح. فعند المتقدمين قد يطلقون الإنباء بمعنى الإخبار، فيمكن أن يقول أنبأني أو أنبأنا فيما قرئ على الشيء. وعند من يسوي بين حدثنا وأخبرنا يمكن أن يقول أنبأني فيما أخذه من لفظ الشيء. لكن عند المتأخرين، يعني بعد ظهور ما يسمى بالإجازة وبعد استقرار الاصطلاح على أن تكون أنبأني لما أخذ بالإجازة، بدأوا يشددون في مثل هذه الألفاظ. فلا يسوغ أن يقول
أخبرني وقد أخذ ذلك إجازة، بل لابد أن يستخدم لفظة أنبأني، وبالتالي لا يسوغ أن يقول أنبأني فيما قرأه هو أو قرئ على الشيخ وهو جالس وهو حاضر. طيب، هنا نحتاج إذن إلى الكلام على الإجازة. ما هي الإجازة؟ ما أدري يعني سيأتي معنا. طيب، ستأتي الإجازة بعد قليل، نتركها بعد مناقشة العنعنة. قال إلا في عرف المتأخرين فهو للإجازة كعن. إذن هذا يدل على أن لفظة عن أيضا تستخدم عند المتأخرين فيما أخذ بالطريق الإجازة. فإذا عن وأنبأني وأنبأنا عند المتأخرين تؤخذ أو تستخدم فيما أخذ عن طريق الإجازة. هنا تدخل الحافظ فبين حكم العنعنة مع أنها متصلة ببعض ما تقدم من أنواع علوم الحديث في موضوع التدليس وموضوع الإرسال الخفي وغيره. فيقول هنا: وعنعنة المعاصر محمولة على السماع إلا من المدلس، وقيل يشترط ثبوت لقائهما ولو مرة وهو المختار. الأصل في الحديث أيها الإخوة أن يكون هناك وضوح في طريقة تلقيه وأدائه. فلو أن كل محدث استخدم لفظا يدل على طريقة أخذه عن الشيخ بكل صراحة لكان هناك وضوح وتجنب للتدليس والإرسال الخفي. ولكن نحن نتعامل مع واقع ولا نتعامل مع مثاليات. فالمثاليات شيء لا يمكن تداركه، وأما الواقع فهو الذي يجعلنا نعالج ما حصل من جراء ذلك الواقع من إشكالات. فمما لا شك فيه أن استخدام هذه الصيغة التي تحتمل السماع وعدم السماع وهي صيغة عن أحدثت إشكالات. ومن الإشكالات التي أحدثتها موضوع التدليس. فبدأ العلماء يفكرون كيف يعالجون هذا الموضوع، لكن لما استخدمت العنعنة كان هناك خلاف بين أهل العلم. فبعضهم يرى أنه لا يقبل الحديث إلا إذا كان مصرحا فيه بالسماع، ويقولون كل حديث ليس فيه حدثنا وأخبرنا فهو خل وبر، يعني لا قيمة له. وممن كان على هذا المذهب شعبة بن الحجاج، فإنه كان شديدا على مشايخه. فالشيخ إذا استخدم العنعنة شدد عليه شعبة، قال له: هل سمعت هذا الحديث من فلان أو لا؟ وله في هذا مواقف مع شيوخه في بعضها شيء من الطرافة. ولكن هذا المذهب انقرض ولا يمكن أن يبقى صامدا، لأنه يترتب عليه رد كثير من الأحاديث، لأنه كما قلت لا بد من التعامل مع الواقع. فالواقع أن بعض أهل العلم كان يستخدم صيغة عن. قد نقول: ما السبب؟ نقول إن بعضهم لا يكون هو الذي استخدم العنعنة فيما بينه وبين شيخه، سواء كان هو مدلس أو غير مدلس، وإنما يكون الذي استخدمها تلميذه أو تلميذ التلميذ، وهكذا. بسبب ماذا؟ إما بسبب الاختصار أو بسبب الشك في الصيغة فيستخدم الأحوط. فإذا شك هل الصيغة التي وردت سمعت أو حدثني أو حدثنا أو أخبرني أو أخبارنا أو أنبأني أو أنبأنا، فإنه قد يستخدم صيغة عن لأنها أحوط عنده، فيقول: حتى لا أظلم نفسي وأتقول على شيخي ما لم يقل. وبعضهم يصنع ذلك على سبيل
الاختصار، وبعضهم يفعل ذلك لأنه لم يكن قاصدا للتحديث فيتخفف فيؤخذ الحديث منه في هذه الحال على أنه حديث حدث به في مجلس التحديث. ومجالس التحديث يحصل لها تهيئ، مثل ما لو أن أحدكم جرب التدريس فإنه يستحسن له حتى وإن كان مستحضرا لمادته العلمية يستحسن له أن يحضر، يعني يراجع مادته العلمية حتى يكون ذلك أدعى لتداعي المعلومات. فالشيخ إذا أراد أن يحدث فإنه يكون متهيئا للتحديث ليأتي بالحديث تاما، مثل ما نراه على سبيل المثال في قصة الإمام أحمد مع أحمد بن صالح المصري. فإن أحمد بن صالح المصري لما قدم إلى بغداد ذهب إلى بيت الإمام أحمد لأجل مذاكرته بالحديث، فتعارفا وكان لم يلتقيا قبل ذلك، فجلسا يتذاكران الحديث، فأخذا يتذاكران الحديث عن العشرة المبشرين بالجنة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ثم عن أولادهم وهلم جرا، حتى إن بعضهم لم يغرب على بعض، يعني ما يذكره الإمام أحمد من حديث يكون عند أحمد بن صالح، وما يذكر أحمد بن صالح يكون عند الإمام أحمد، يعني هذا يعرفه وهذا يعرفه. فمرة أورد الإمام أحمد حديثا وهو حديث حلف المطيبين، فبإسناد استغربه أحمد بن صالح، فيعني كأنه عتب على الإمام أحمد كيف يحدث بهذا الحديث، فقال: تقول هذا وأنت الإمام؟ فتبسم الإمام أحمد وقال: حدث به رجلان ثقتان، فلان وفلان. فأخذ أحمد بن صالح ليكتب هذا الحديث عن الإمام أحمد. قال الإمام أحمد: أما وأنت تريد أن تكتب فانتظر. فدخل فجاء بالكتاب فحدثه بالحديث تاما، لأنه لو حدثه به على سبيل المذاكرة فإنه لا يكون مستحضرا للصيغ كلها، فدخل حتى جاء بالكتاب ثم أمل الحديث عليه. فمثل هذا قد يحصل، ولهذا يقولون في معلقات الإمام البخاري عن شيوخه إنها في الحقيقة متصلة، ولكن هذا يصنعه البخاري لأنه مما أخذه عن شيخه على سبيل المذاكرة فأراد أن يبين. ولهذا ينبه العلماء حينما تكلموا على موضوع المذاكرة على أنه ينبغي لمن أخذ الحديث في مجلس المذاكرة أن يبين. لماذا؟ لأن مجالس المذاكرة ليست كمجالس السماع. مجالس المذاكرة قد يحصل فيها شيء من التخفف والاختلاف في بعض الألفاظ، فإذا نبه على أن هذا الحديث أخذ في مجلس المذاكرة ثم وجدنا الحديث عند راو آخر بلفظ غير هذا أو هناك بعض الاختلاف، فالعمدة على ذاك الذي أخذ في مجلس التحديث لا على ذلك الذي أخذ في مجلس المذاكرة. فعلى كل حال هذه من فوائد التنبيه على صيغ التحمل والأداء، وفوائدها في الحقيقة كثيرة. يعني لو ذهبنا نتلمس يعني مواطن فائدتها لوجدناها أكثر من هذا، ويعرف هذا إن شاء الله تعالى بالتوسع في الطلب. فالعنعنة التي استخدمت كما قلت صارت واقعا فارضا نفسه علينا، انقرض ذلك المذهب الذي منع منها، وأراد المحدثون أن يتعاملوا مع الواقع بطريقة تحفظ حديث النبي صلى الله عليه وسلم. كيف؟ قالوا: نحن نفرق بين العنعنة من رجل سمع من الشيخ ذلك، ومن العنعنة من رجل لم يثبت أنه سمع من ذلك الشيخ أو سمع من ذلك الشيخ. ونفرق بين العنعنة من راو لقي الشيخ أو راو عاصر الشيخ فقط، ونفرق بين العنعنة من مدلس والعنعنة من غير مدلس، وهكذا. فإذا هناك مذاهب في هذا، فمنهم كما قلت
لكن جاء بعده مذهب آخر قالوا نقبل العنعنة لكن بشرط أن يكون ذلك الذي عن ذلك الشيخ ممن طالت صحبته لذلك الشيخ بحيث عرف به، مثل الحميدي مع سفيان بن عيينة. لو نظرنا في مسند الحميدي لا نكاد نجد حديثا إلا من رواية الحميدي عن سفيان بن عيينة، بحيث لو قيل إن هذا المسند هو مسند سفيان بن عيينة لما أبعد. فهذا صار معروفا بالأخذ عن هذا الشيخ ومختصا به، فلو عنعن عنه فإن عنعنته في هذه الحال تكون مقبولة عند هذه الطائفة. لكن هذا أيضا مذهب متشدد، لأنه يعني رد العنعنة ممن سوى ذلك. هناك مذهب آخر أخف منه، قالوا لا، يكفينا أن يكون معروفا بالأخذ عنه، يعني لا بد أن يكون سمع وعرف بالأخذ عنه، فيشترطون السمع. وهناك مذهب، وهذا أيضا في عدله مذهبا متشددا، فالمذاهب الثلاثة هذه كلها فيها تشدد. هناك مذهب أخف منه وهو ما ذهب إليه علي بن المديني والبخاري، وهو في الحقيقة الذي عليه جماهير أهل العلم لمن استقرأ طريقته، وهو اشتراط اللقاء ولو مرة، يعني الاكتفاء باللقاء ولو مرة. فإذا عاصر الراوي الشيخ الذي عنعن عنه وثبت أنه لقيه ولو مرة فإن هذا كاف في قبول العنعنة. لكن لاحظوا أنه في هذا كله في حال عدم التدليس، أما مع التدليس فسنأتي للكلام عليه. هذا المذهب كما قلت هو الذي عليه جماهير أهل العلم كما يعرف ذلك من استقرائهم. لكن ذهب مسلم بن الحجاج إلى الاكتفاء بالمعاصرة وشنع على من اشترط اللقاء بين الراوي وشيخه، لكن الاكتفاء بالمعاصرة مع احتمال اللقاء. فلو لم يكن اللقاء محتملا مثل تباعد البلدان فإن مسلم بن الحجاج لا يجعل هذا كافيا في الاتصال أو في قبول العنعنة، ولكن لا بد من قرينة تجعل اللقاء محتملا، مثل اتحاد البلد أو مثل رحلة الشيخ إلى بلد التلميذ أو العكس، أو مثل كونهما حجة في سنة واحدة، أو غير ذلك من الأسباب التي يحتمل معها وجود اللقاء. فهذه هي مذاهب العلماء في قبول العنعنة ورفضها، لكن إذا لم يكن الراوي مدلسا. أما لو كان الراوي مدلسا فإن عنعنته تكون مردودة، وهذا نقوله في هذه المرحلة التي هي المرحلة المبتدئة. أما كون هذه المسألة فيها تفصيل نقول نعم فيها تفصيل، لأنهم يفرقون بين المدلس الذي لا يدلس إلا عن ثقات والذي يدلس عن ثقات وغير ثقات، وفرق بين من أكثر من التدليس ومن لم يكثر من التدليس، وفرق بين من عنعن عن شيخ لازمه وأكثر من الأخذ عنه وصار من كبار شيوخه، وفرق بين مدلس عنعن عن شيخ أقل من الرواية عنه. كل هذا يأتي تفصيلا إن شاء الله تعالى في غير هذا الموضوع. إذن عرفنا أحكام العنعنة، فبالتالي نستطيع أن نفهم هذه العبارة التي قالها الحافظ ابن حجر، قال وعنعنة المعاصر محمولة على السماع، على مذهب من؟ على مذهب مسلم بن الحجاج ومن وافقه إلا من المدلس. وقيل يشترط ثبوت لقائهما ولو مرة وهو المختار. هذا الذي اختاره الحافظ ابن حجر، لكنه أشار إلى أن القول الأول أيضا عليه بعض أهل العلم. طيب، قال وأطلق المشافهة في الإجازة وتلفظ بها والمكاتبة في الإجازة المكتوب بها، واشترطوا في صحة المناولة اقترانها بالإذن بالرواية، وهي أرفع أنواع الإجازة.
يشترط الإذن في الوجادة والوصية بالكتاب وفي الإعلام، وإلا فلا عبرة بذلك كالإجازة العامة وللمجهول وللمعدوم على الأصح في جميع ذلك. الأصل أيها الإخوة في التحديث أن يأخذ الراوي الحديث عن شيخه إما كما قلت سماعا أو عرضا، فيؤخذ الحديث مفرقا يعني حديثا، لكن بحكم بعض الظروف التي تنتاب بعض الرواة مثل تباعد البلدان وقلة النفقة وصعوبة البقاء في البلد لأخذ ذلك الحديث الكثير الذي يتطلب مدة طويلة، صار بعضهم يحب التخفف، مثل ما نراه الآن من الكسل في طلب العلم في هذه الأزمان. فيعني هناك من يريد العلم مثل السندوتشات يعني والوجبات السريعة على الطاولة يعني على طول، فهذا موجود الآن. يعني صارت دورات تعقد في يوم واحد، يعني مثل نخبة الفكر أنا مرة طلب مني شرح في يوم، ف يعني ابتدأت، فلما يعني كانوا ما أخذوا الإذن عندنا يعني في تشديد في هذه المسائل إلا إلى المغرب، فبقي من الكتاب بقية يعني لابد نكمل بعد المغرب، فيعني خافوا أن يؤثر هذا على مكتب الدعوة، فما استطعنا نكمل الكتاب. ثم كان فيه إرهاق شديد يعني من الصباح، و يعني هذا أنا ممكن مثلا يعني أحتمل، لكن المتلقي ليس الذي يتكلم. المتلقي يتعب، المتكلم يمكن يكون الأمر أخف عليه، وإن رأيتم أن ذلك مثلا يوجد الشيخ والمجرة، لكن هو بالحقيقة من حيث يعني الاستحضار واليقظة لا، الشيخ أكثر يقظة من المتلقي قد يدركه شيء من النعاس والخمول وهذا المجرة. على كل حال هذا أيضا حصل في تلك الأزمان، فبعض أهل العلم منع من الإجازة، وليتهم أصروا، وليت هذا انتشر واجتمع، لقطع عنا إشكالا كبيرا. لماذا؟ لأن من وضع قدما سيضع القدم الأخرى، ومن أوجد له موطئ قدم فسيوجد له موطئ أقدام، وهذا هو الواقع. فمن منع الإجازة ما أخذ بمذهبه، فبدأوا يتسمعون، فقالوا يعني ما الفرق؟ واستدلوا يعني ببعض الأدلة، مثلا كون المغيرة بن شعبة ومعاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما كان بينهما مكاتبات، وبعض السلف كانوا يكتب بعضهم لبعض، وقالوا هذا لم يحصل فيه مشابهة، فما المانع أن تعطي التلميذ الكتاب لينسخه؟ يعني أنت أيها الشيخ يمكن تعطي التلاميذ مثلا ساعة أو ساعتين أو 3 ساعات، والتلميذ جاءك منقطعا لك 24 ساعة في اليوم، فعنده وقت، فأعطيه ذلك الكتاب لينسخه ويستغل الوقت، فبدلا من أن يمكث عندك شهرا لسماع هذا الكتاب يمكن يمكث 3 أيام 4 أيام 5 أيام وينسخ الكتاب ثم يعود إلى بلده، وتأذن له برواية ذلك الكتاب عنه. أو يمكن يكون التلميذ نسخ الكتاب أيضا من تلميذ آخر وقابله، ولكن يريد منك أن تأذن له. أو يمكن أنه فقط يريد منك الكتاب ليقابل، فقد اشترى نسخة من الوراق مثل المكتبات الآن عندنا، وكل هذا ممكن، وفيه اختصار للوقت على هذا التلميذ. رأوا أن هذا ممكن، فصار هناك ما يسمى بالإجازة. كيف؟ يقول للتلميذ هذا كتابي أجزتك بروايته،
فقد يكون هذا الكتاب هو كتاب الشيخ الأصلي وأهداه للتلميذ، عنده نسخة زائدة منه وأهدى نسخة للتلميذ، وقال هذا كتابي أجزتك بروايته. والشيخ متأكد من الحديث، يقول ليس هناك ما يوجب على هذا التلميذ أن يسمع هذه الأحاديث مني حديثا، أنا أعطيته الكتاب، فلو جلس عندي ليسمع الحديث مني هو سيكتب. ما الفرق بين أن يكتب وهو يسمع مني وبين أن أعطيه الكتاب وهذا هو حديثي وأنا متأكد منه وأعطيته إياه؟ فصار هناك أخذ بالجملة، فهذا يسمى إجازة، لكن هذه الإجازة لها ألوان وأنواع. فقد تكون مصاحبة للكتاب الصفة التي ذكرت، يعني يعطي الشيخ التلميذ كتاب عطية ومنحة منه، أو قد يكون التلميذ نسخ كتاب الشيخ كما قلنا، إما أخذه من الوراء أو من تلميذ آخر وقرأ، فيعطيه الشيخ ويقول هذا كتابي بعد أن نسخته وقابلته، فينظر فيه الشيخ نظرة ثم يناوله إياه ويقول نعم هذا كتابي وأجزتك بروايته. أو لا يكون هناك مناولة ولكن يقول أجزتك برواية كتابي، مثل الموطأ، أجزتك برواية الموطأ عنه. أو يكون عند الشيخ عدة كتب ويقول أجزتك برواية جميع كتب. أو قد يكون الشيخ ليس هو المؤلف ولكنه راوية، فعنده رواية في الكتب الستة، فيقول أجزتك برواية جميع ما أرويه. أو محدث فيقول أجزتك برواية صحيح البخاري عني. فعندهم شيء يسمونه الإجازة من معين لمعين بمعين. فالمعين الأول من معين هو الشيخ، لمعين وهو التلميذ، بمعين وهو الكتاب، سواء كان كتابا واحدا أو عدة كتب. وقد تكون الإجازة من معين لمعين بغير معين، مثل ما لو قال أجزتك بجميع مروياتي. طيب ما الإشكال في هذا؟ ما الفرق بينه وبين المعين؟ مثل ما لو قال أجزتك برواية الكتب الستة عني. لو قال مروياتي وفي ذلك الوقت هو يروي الكتب الستة، فإنه بعد ذلك قد تحصل له مرويات غير الكتب الستة كمستند، فلا يكون مشمولا بتلك الإجازة، فقد يذهب ذاك ويروي المسند عن ذلك الشيخ وفي الحقيقة أنه ليس له به إجازة، فهنا يحصل الخلل. وقد تكون الإجازة من معين لغير معين بمعين، مثل ما لو قال أجزت لمن يولد لفلان أو لمن سيولد لفلان برواية صحيح البخاري. وقد تكون إجازة من معين لغير معين بغير معين، مثل ما لو قال أجزت لمن سيولد لفلان بجميع مروياته. وفيه الإجازة للمعدوم والإجازة للمجهول وهكذا. الإجازة للمعدوم مثل ما قلنا يعني لمن سيولد لفلان هو معدوم، يعني إلى الآن ما وجد. الإجازة للمجهول مثل ما لو قال أجزت لجميع المسلمين أن يروا جميع مروياته، وهي تسمى الإجازة العامة. فهذه الإجازات حصل فيها توسع، ولذلك قلت ليتهم منعوا من الأول لاسترحنا من الآخر. لماذا؟ لأن الذي في الآخر صار هناك خلاف بين أهل العلم فيه، وصار فيه تسمح، وصار فيه تشبع بما لم يعطى، وصار فيه إشكالات كثيرة.
فعلى كل حال الأصل الأخذ بالطريقة التي قلناها في مجالس العرض ومجالس السماع. أما الإجازة فالذي يترجح من الجواز بها ما كان مصاحبا مثلا لمناولة وفيه مشافهة بذلك وهذا المجرة كما سنأتي عليه الآن من القراءة. طيب، قال وأطلق المشافهة في الإجازة المتلفظ بها. إذن الإجازة لا بد فيها من المشافهة، يعني لا بد أن يكون أجزت، بمعنى أنه لو ناوله الكتاب فقط ولم يقل أجزت، هل هذا يكفي؟ قالوا لا يكفي. طيب، لو أنه ذهب يروي عن هذا الشيء يجب عليه أن يبين، مثل أن يقول ناولني الشيخ كتابه وفيه كذا وكذا، فهنا بين أنه مجرد مناولة فقط. إذن لا بد في الإجازة من المشافهة المتلفظ بها، ولا بد أيضا في المكاتبة المكتوب بها من الإجازة. يعني لو أنه كتب لأحد كتابا فيه أحاديث، مثل ما لو أنه كتب له يعظه موعظة أو يفتيه فتوى، هل هذا كافي في أن يقول حدثنا فلان؟ نقول لا بد أن ينص في هذه المكاتبة على أنه أجاز له رواية هذه الأحاديث التي كتب بها إليه. لماذا؟ لأنه لم يقصد في كتابه هذا إجازة برواية هذه الأحاديث التي حدثه بها في هذه المكاتبة، فلا بد من التنصيص على الإجازة في ذلك الكتاب الذي كتب به إليه. قال واشترطوا في صحة المناولة اقترانها بالإذن بالرواية. المناولة عرفناها أن يناول الشيخ التلميذ الكتاب على أي حال كان، سواء عطية أو اطلع عليه أو ما إلى ذلك، فلا بد في هذه المناولة أن يقترن بها إذن بالرواية، كان يقول هذا كتابي وقد أذنت لك بروايته، فهذه هي الإجازة المعتبرة. قال وهي أرفع أنواع الإجازة. نعم، هذه هي أرفع أنواع الإجازة لأنه أعطاه الكتاب وأجازه بروايته. قال وكذا اشترط الإذن في الوجادة. الوجادة ما هي؟ إذا وجد التلميذ أحاديث بخط الشيخ وهو يعرف خطه، فهل يجوز له أن يقول حدثنا فلان أو أخبرنا فلان؟ نقول يجب عليه أن يبين، فيقول وجدت بخط فلان، فإذا قال وجدت بخط فلان فقد برئت عهدته. فهنا قد يأتي إشكال، وهو ألا يمكن أن يكون التبس عليه الخط أو يكون هناك خط يشبه خط فلان؟ كل هذا ممكن، لكن إذا كان ممن يوثق بمعرفته بذلك الخط، مثل ما يقول عبد الله بن الإمام أحمد وجدت بخط أبي، فهذا لا إشكال فيه. عبد الله بن الإمام أحمد يعرف خط أبيه وهو ينقل من كتبه ويعرف كتب أبيه وقد صانها هو، فهذا لا إشكال فيه. لكن إذا كان هناك مجال للطعن في تلك الوجادة، بمعنى أنه قد يكون التبس عليه الأمر، فهذا قد يحصل، لأن بعض الناس قد يلتبس عليه خط نفسه أيضا، مثل ما حصل لعبد الله بن صالح كاتب الليل، فإن جارا له كان يكتب بخط يشبه خط عبد الله بن صالح، فيكتب أحاديث ويلقيها في بيت عبد الله بن صالح، فيظن عبد الله بن صالح أنها سقطت من كتابه هو، فيأخذها ويضعها في الكتاب، فلذلك يتكلم في روايات عبد الله بن صالح لهذا السبب.
فهذا قد يحصل، ولكن ما يحصل من هذا فإن العلماء قد بينوا، فلا نجد راويا حصل له دخل أو زيف في أحاديثه إلا وأهل العلم له بالمرصاد. طيب، إذن الوجادة المعتبرة التي يمكن أن يروي بها يعني كأنها إجازة، مثل ما لو قال له الشيخ ما تجد من كتبي فقد أذنت لك بروايتي، ثم وجد كتب هذا الشيخ فصار له الحق برواية تلك الكتب عن ذلك الشيخ لأنه أذن له بها فصارت وجادة. أو يمكن أن يكون أذن له كتابة، يعني يمكن يكون هذا صغيرا أو بعيدا في بلد فيكتب الشيخ يقول أذنت لفلان بأن يروي كتبي، فيجد هذه الكتب فيرويها لوجود هذا الإذن بالوجادة. إذا في سؤال بس لو تكتب. قال والوصية بالكتاب، يعني اشترطوا أيضا الإذن في حال الوصية بالكتاب. يعني إذا كان الشيخ عنده كتاب فأوصى بأن يكون هذا الكتاب لفلان، إما لأنه عالم أو لكونه ابن عالم أو لكونه ابنا له أو قريبا له أو ابن إنسان له عليه منة أو لغير ذلك من الأسباب، فيوصي بذلك الكتاب لذلك التلميذ. لا يكفي مجرد الوصية، لأن الوصية عبارة عن تمليك وليس فيها إذن بالرواية. فلو قال أوصيت أن تكون كتبي عند فلان، فإنه لا يجوز لفلان أن يروي من هذه الكتب ويقول حدثني فلان أو أنبأني فلان، لا بد من الإذن بالرواية. قال وفي الإعلام. ما هو الإعلام؟ الإعلام مثل ما لو جاء التلميذ للشيخ فقال له هذا كتابه، فقال نعم هذا كتابي، فذهب التلميذ، هل يجوز له أن يقول حدثني فلان أو أنبأني فلان أو غير ذلك؟ أقول لا، نعم هو أعلمك بأن هذا كتابه ولكنه لم يأذن لك في روايته، فلا بد مع الإعلام من الإذن بالرواية. فإذا قال نعم هذا كتابي وقد أذنت لك بروايته فيجوز له في هذه الحال أن يرويه فصار إجازة. قال وإلا فلا عبرة بذلك كالإجازة العامة. نعم، يعني هذا لا عبرة به، مثل ما أنه لا اعتبار بالإجازة العامة، مثل ما لو قال أجزت لجميع المسلمين، هذه إجازة عامة غير معتبرة. وللمجهول أيضا الإجازة للمجهول غير معتبرة على القول الراجح، مع العلم أن هناك من قبلها كالخطيب البغدادي وشيخه الطبري وهكذا. وللمعلوم على الأصح في جميع ذلك، حينما قال على الأصح معنى ذلك أن هناك خلافا. فالإجازة العامة مثل ما قلنا أجزت لجميع المسلمين، والإجازة للمجهول مثل ما لو قال أجزت لمن سيولد لفلان، والإجازة للمعدوم مثل ما لو قال أجزت لأهل البلد الفلاني وهكذا. أو للمجهول مثل أهل البلد الفلاني، والمعدوم لمن سيولد لفلان لأنه معدوم ما ولد بعد. قال ثم الرواة يعني الآن انتهينا من الكلام على سير التحمل والأداء. عندك سؤال في المسألة؟ طيب إجازة بالهاتف. إجازة بالهاتف. الإجازة بالهاتف هل تكفي؟ وإذا كان يعرف الشيخ ويعرف صوته والشيخ يعرفه ويعرف صوته هي سائل. طيب تفضل.
سؤال جيد، يعني كان ينبغي أن تنبه عليه في الكلام على المعنى. هل هناك فرق بين المعنعن والمؤنن؟ أقول لا فرق، لأننا إذا جئنا للصيغة فلان عن فلان، والمؤنن فلان أن فلانا قال، فهذه الصيغة وهذه الصيغة كلها تحتمل السماع وتحتمل عدم السماع، فالمعنعن والمؤنن بمعنى واحد. طيب، قال ثم الرواة إن اتفقت أسماء وأسماء آبائهم فصاعدا واختلفت أشخاصهم فهو المتفق والمختلف. وإن اتفقت الأسماء خطا واختلفت نطقا فهو المختلف والمختلف. لاحظوا أيها الأخوة أن معرفة الرواة ليس بالأمر الهين، والأسماء هي التي يحصل فيها التصحيف أكثر من غيرها مثل ما قلت سابقا. لماذا؟ لأن الاسم وضبطه لا يدل عليه لا ما قبله ولا ما بعده، وإنما يؤخذ ذلك عن طريق التلقي والسماع. فإذا كان هناك اعتماد على الكتاب مع عدم استحضار السماع فإن التصحيف يداخل هذه الأسماء بكثرة. وقلت لكم سابقا لما تكلمنا على موضوع التصحيف إن أكثر ما يقع التصحيف في الأسماء. أما بالنسبة للأحاديث المتون وفي الكلام المعتاد فإن في السياق أحيانا ما يدل عليه فيمكن أن يكتشف التصحيف. هذه الأسماء التي يداخلها التصحيف عني العلماء بها على النحو الآتي. ذكرت لكم لما تكلمنا على موضوع التصحيف أن الحافظ ابن حجر سيفصل في هذا. ففي بعض الأحيان يكون هناك التباس بين بعض الرواة بسبب التشابه في الأسماء وأسماء الآباء وربما اسم الجد وربما النسبة أيضا، فيظن أن الواحد أكثر من واحد، اثنان أو أكثر. وعلى العكس من المهمل كما قلنا حينما يظن أن أكثر من واحد أو العكس المهمل يظن أن الواحد أكثر من واحد وهذا يظن أن أكثر من واحد. يعني عندنا على سبيل المثال سعيد بن منصور المشهور هو صاحب السنة، ولكن لو جاءنا في إسناد من الأسانيد سعيد بن منصور وارتبنا في طبقته وارتبنا في شيوخه وتلاميذه، فالريبة هنا في محلها. لماذا؟ لأننا لو رجعنا لكتاب الخطيب البغدادي وهو كتاب المتفق والمفترق لوجدنا 4 كلهم يقال له سعيد بن منصور. فالآن ضمن العدد 1، يعني هؤلاء 4 يظنوا أنهما سعيد بن منصور صاحب السنة وليس الأمر كذلك. فهنا اتفقت الأسماء لكن اختلفت الأشخاص، فهذا غير ذلك، هذا له شيوخ وتلاميذ وطبقات تختلف عن ذاك وهذا مجرد. هذا الاتفاق في الأسماء قد يوقع اللبس إذا كان الرجلان في طبقة واحدة، فهنا يقع الإشكال. لما تكلمنا على تمييز المهملين هناك حينما يكون الراوي أهمل، يعني ذكر باسمه وأهمل نسبه، لكن هنا يذكر الراوي منسوبا فيذكر اسمه ويذكر
اسم والديه، وربما كما قلت يصل الاشتباه إلى حد الجد، قد يكون الجد واحدا أيضا، وهكذا. فعندنا على سبيل المثال في الصحابة عبد الله بن زيد بن عبد ربه وعبد الله بن زيد بن عاصم. عبد الله بن زيد بن عبد ربه هذا راوي حديث الأذان، وعبد الله بن زيد بن عاصم هو راوي حديث الوضوء، صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. فكلاهما اسمه عبد الله بن زيد. فلو قال التابعي حدثنا عبد الله بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كذا وكذا، هل نحكم في هذه الحالة؟ لو قال التابعي عن عبد الله بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كذا وكذا، فهل يكفي في هذه الحالة أن نحكم على الحديث بأنه صحيح؟ لأن عبد الله بن زيد صحابي؟ ما نحكم. لماذا؟ يقول طيب لا نحكم. لماذا؟ ربما ثم شبه إرسال بين التابعين. أحسن، بارك الله فيك. نعم، قد يكون التابعي سمع من عبد الله بن زيد بن عاصم ولم يسمع من عبد الله بن زيد بن عبد ربه لتقدم وفاته رضي الله تعالى عنه. فهذا الاشتباه في الاسم ينبني عليه شيء، يعني ما دام حصل هذا في الصحابه فغيرهم من باب اولى. فقد يكون المشتبهان في الاسم احدهما ضعيفا والاخر ثقه، او يكون الراوي عن هذا الرجل لم يسمع من فلان وسمع من فلان، لم يسمع من الاول وسمع من الثاني، وهكذا. فهذا من دقائق علم الحديث التي تنبني عليها الاحكام على الاحاديث. ولعلكم تذكرون انني قلت عن ذلك الذي اخطا في اسم معا، بسبب ماذا؟ ذكرتموها وما ذكرتموها؟ الذي قال انه معن بن يزيد الصحابي، ما تذكرتموه؟ طيب، قلت لكم ان احد المحققين لما وقف على كلام ابي عبد الرحمن السلمي وهو يسال الدارقطني من اوثق الناس في الموطأ، فذكر عددا من الذين رووا الموطأ وهم ثقات فيه، مثل عبد الله بن وهب ويحيى الليثي والقعنبي وغيره، ثم قال ومعنى. فالمحقق ماذا قال؟ قال هو معنى بن يزيد صحابي وابوه صحابي، يعني صحابي يروي عن الامام مالك. لماذا؟ لانه التبس عليه، ذهب يبحث في كتب الرجال فلقى اول واحد اسمه معن، وهو معنى بن يزيد الصحابي، بينما هذا معنى بن عيسى القزاز. طبعا ليس هذا موضوعنا، لاننا نتكلم الان لا نتكلم على المهمل، ذاك مهمل معنى مهمل لانه سمي ولم يسمى. اما نحن الان نتكلم على الذين نسبوا ولكن تشتبه اسماءهم وتفترق اشخاصهم، او تتفق اسماءهم وتفترق اشخاصهم. فهذا الف فيه الخطيب البغدادي كتاب المتفق والمفترق ليبين لك انك اذا جاء راوي في الطبقه الفلانيه فاعرف ان هذا غير ذلك الراوي، او حتى لو كان في طبقه واحده اعرف ان هذا الذي يروي عن فلان هو غير ذاك الذي يروي عن فلان، ففرق بينهما ولا تفرق. وهناك من تحصل له اخطاء في هذا من الائمه فيظن ان الاثنين واحد، وليس الامر كذلك. طيب، اذا هذا يسمى المتفق والمفترق، يعني اتفقت الاسماء وافترقت الاشخاص، وهذا كما قلنا بخلاف المهمل. فالمهمل مفترق ويظن انه متفق، يعني شخص يظن انهم اكثر من شخص، واما هذا اشخاص يظن انهما شخص واحد. قال وإن اتفقت الأسماء خطا واختلفت نطقا فهو المؤتلف والمختلف. ما الفرق بينه وبين الذي قبله؟ الفرق أن الذي قبله الأسماء
أسماء الرواة وأسماء آبائهم متفقة لا خلاف. أما هنا فإنها تتفق في الخط ولكنها تختلف في النطق. ونعرف أن الخط قد يكون غير موجود، فربما حصل هذا بسبب إما النقد وإما الضبط بالشكل. فعندنا مثلا بريد ويزيد، ما الفرق بينهما؟ نقطة، أليس كذلك؟ نقطة على في الياء ونقطة في الزاي. نعم. فإذا كان الكتاب لم ينقر جاءنا عبد الله بن بريد وعبد الله بن يزيد، هل نستطيع أن نفرق بينهما إذا لم ينقر الكتاب؟ ما نستطيع. طيب لو كان عندنا بشير ابن يسار وبشير ابن يسار مثلا، فما الفرق بينهما؟ فقط في الشكل. فالشكل هنا يداخله أيضا التصحيف، فإذا لا يختلف هذان الاسمان إلا بالنطق. أما في الكتابة فإنهما يكونا واحدا. لا شك أن وقوع الوهم في الشكل أكثر من وقوعه في النطق. لماذا؟ لأن صاحب الكتاب قد ينطق، لكن ليس من الضرورة أن يشكل، يعني يضع الفتحة والضمة ونحو ذلك. فإذا لم يشكل الأسماء فإنها قد يداخلها التصحيف أكثر. وعندنا بعض الأسماء التي يحصل فيها التصحيف دوري، مثل عقيل وعقيل، بشير وبشير، وأمثال هذه الأسماء التي إنما تختلف فقط بالشكل فقط، ولعله يأتينا فيما بعد ذلك بعض الأسماء التي في بعض الأسماء. إذا إن اتفقت الأسماء خطا اختلفت نطقا فهذا يسمى المؤتلف والمختلف، يعني اختلف خطا واختلف نطقا، هذا هو المعنى. ألف في هذا الحافظ الدارقطني رحمه الله كتابا المشهور المؤتلف والمختلف، والكتاب مطبوع. كذلك ألف تلميذه أيضا عبد الغني بن سعيد كتابا في المؤتلف والمختلف. قالوا إن اتفقت الأسماء واختلفت الآباء أو بالعكس فهو المتشابه. يعني إن اتفقت الأسماء في الخط وفي النطق أيضا، ولكن حصل الاختلاف في النطق فقط. يعني الآباء أيضا اتفقت في الخط ولكنها اختلفت في النطق، فإن أو بالعكس فهذا يسمى المتشابه. ما مثال؟ عندنا على سبيل المثال فيما اتفقت فيه الأسماء خطا ونطقا واختلفت الآباء، محمد بن عقيل ومحمد بن عقيل. فمحمد بن عقيل هذا نيسابوري، ومحمد بن عقيل هذا يقال له الفريابي، فهذا يختلف عن ذلك. نعرف أنه لا يمكن التفريق بينهما إلا بالشكل، فإذا لم يربطا بالشكل ولم ينسب أيضا فإنه قد يحصل اللبس بينهما. كذلك أيضا العكس، عكسه ما لو كان المتفق خطا ونطقا هو الأب، والمتفق خطا لا نطقا هو الراوي نفسه، يعني عكس سابقه، مثل شريح بن النعمان وسريج بن النعمان. فالأب واحد يعني متفق، ولكن الخلاف إنما حصل بين الراوي نفسه في اسمه واسم الراوي الذي يشتبه معه، سريج وشريح. فهذا يسمى المتشابه. والمتشابه من الأسماء هذا والمختلف وغيره، هذا كله مما يداخله التصحيف كثيرا، ولذلك عني العلماء في التأليف فيه. وهذا له ارتباط كما قلت بموضوع التصحيف الذي سبق معنا. فألف فيه
عبد الغني بن سعيد له كتاب في مشتبه الأسماء، وله كتاب آخر في مشتبه النسبة أيضا، لأن النسب قد يحصل فيها أيضا التشابه. وألف في ذلك أيضا الخطيب البغدادي له كتاب تلخيص المتشابه وهو موضوع، ثم استدرك أيضا أشياء فأتته في ذلك الكتاب، فألف ذيلا على تلخيص المتشابه، والذيل أيضا مطبوع. ثم جاء بعد ذلك أبو نصر بن ماكولة علي بن هبة الله المعروف بالأمير بن ماكولة، فألف كتابه الإكمال في رفع الارتياب عن الأسماء والألقاب أو عن الأسماء والأنساب. وهذا الكتاب يعد الكتاب الذي جمع وحوى ما تفرق في الكتب السابقة، عمل إلى ما ذكره سواء الدارقطني أو عبد الغني بن سعيد أو الخطيب البغدادي أو غيره ممن ألف من أهل العلم، فجمع هذا كله في هذا الكتاب. طبعا ميزة الكتب التي قبل ذلك أنها تروي بالإسناد، الدارقطني عبد الغني بن سعيد والخطيب وغيرها تروي بالإسناد. أما أبو نصر بن ماكولة فإنه يحذف الأسانيد ولكنه يركز على الزبدة، فيبين لك من تشتبه أسماءهم وتفترق أشخاصهم وغير ذلك، كل ذلك مما يحصل فيه الاشتباه. فيعد كتابه هذا أجمع ما صنف. لكن دوما المتقدم قد تفوته بعض الأشياء وقد يهم في بعض الأشياء، لكن الفضل دوما للمتقدم. فلذلك جاء بعده من نظر في كتابه فوجد أن هناك بعض الأوهام التي وقع فيها ابن ماكولة، وأن هناك بعض الأشياء التي فاتته، فبدأوا يستدركون عليه. فممن استدرك عليه ابن نخبة البغدادي رحمه الله، وكتابه مطبوع بعنوان الإكمال، ويعرف بالاستدراك لابن نخبة، يعني يعرف بهذا الاسم وبهذا الاسم، ولكنه طبع باسم الإكمال. كذلك أيضا استدرك عليه الحافظ ابن الصابر. جاء بعد ذلك الحافظ الذهبي فأراد أن يلخص ما جاء في هذه الكتب تلخيصا، فألف كتابه مشتبه النسبة. ونعم هو لخص هذا لأن الكتاب جاء في مجلد واحد، بينما كتاب مقولة في 7 مجلدات. لكن كتاب الذهبي مشكلته أنه ضبط الأسماء بالشكل ولم يضبطها بالكتابة، والضبط بالشكل يقع فيه التصحيف من قبل النساخ، لأن ليس كل أحد يكون دقيقا، ومهما بلغ البشر من الدقة لا بد أن يقع عنه الوهم. لذلك أهل العلم يفضلون دوما في حال الضبط أن يكون الضبط كتابة لا شكل. نعم يمكنك أن تضبط شكل، لكن لا بد أن تنص على ذلك كتابة. ولهذا تلاحظون في الكتب التي تعلم بالضبط أنها تنص على ذلك كتابة. خذ على سبيل المثال كتاب الأنساب السمعاني، لو نظرت فيه فإذا بك تجد النص كتابة. واستفاد من هذه الطريقة من جاء بعد ذلك، وممن رأى الخطأ الذي وقع في نسخ مشتبه بالنسبة للذهبي. فجاء بعد ذلك ابن ناصر الدين الدمشقي والحافظ ابن حجر، فوجد أن كتاب الذهبي قد وقعت فيه هذه الأغلاط في الضبط، فألف الحافظ ابن حجر كتابه تفسير المنتبه وهو مطبوع في 4 مجلدات. حاول أن يبين تلك الأخطاء ويستدرك ما يمكن استدراكه مما وقع في مشتبه النسبة للذهبي. كذلك صنع ابن ناصر الدين في كتاب توضيح المشتبه، لكن كتاب ابن ناصر الدين جاء أوسع مادة من كتاب الحافظ ابن حجر، ويقع في قرابة 15 مجلدا، فهو كتاب كبير الحجم ويضبط بالكتابة. كذلك الحافظ ابن حجر يضبط بالكتابة، لكن ابن ناصر الدين ما شاء الله يعني وسع المادة العلمية وأبحر، حتى إنه أحيانا يتطرق لبعض الأحاديث ويتكلم على عللها مما ورد في ترجمة ذلك الراوي الذي يتكلم عليه. طيب السطر الآتي ونتوقف لأجل
قال وكذا إن وقع الاتفاق في الاسم واسم الأب والاختلاف في النسبة، يعني شبيه بما سبق، يعني ليس هناك فرق، لأنه الاتفاق لفظا ونطقا في اسم الراوي، والاتفاق خطا لا نطقا في اسم أبيه. وقد يقع الاتفاق لفظا ونطقا خطا ونطقا في اسم الراوي واسم أبيه، ولكن يقع الاتفاق خطا لا نطقا في نسبة الراوي، مثل الهمداني والهمداني، ليس بينهما فرق إلا في النقطة أو بالضبط بالشكل. فالهمداني نسبة إلى قبيلة من قبائل اليمن، والهمداني نسبة إلى مدينة من جهة خراسان اسمها همدان. ففرق بين هذه النسبة وفرق بين هذه النسبة، وخذوها عندكم قاعدة أنه إذا كانت هذه اللفظة، لأنها يقع فيها التصحيف كثيرا في الكتب، إذا كانت هذه اللفظة جاءت لراوي في الطبقات العليا، يعني في طبقة مثلا التابعين أو أتباع التابعين ومن بعدهم، يعني وتبع الأتباع، فهذا في الغالب أنه نسبة إلى القبيلة التي في اليمن. وأما إن جاءت في أسماء المتأخرين الذين في القرن الثالث والرابع ومن بعدهم، فهذا في الغالب أنه نسبة إلى من؟ إلى المدينة. طيب، نكتفي بهذا ونجيب على أسئلة من تبقى من الوقت، ومن أراد أن يتجهز للصلاة فليتجهز، وإن شاء الله تعالى بعد صلاة المغرب. الإخوة في سؤاله قيل إن عبد الله الإمام أحمد أضاف أحاديث ضعيفة في المسند. أقول نعم، هناك أحاديث زادها عبد الله في مسند أبيه وهي ضعيفة، وحتى المسند يوجد فيه أحاديث ضعيفة، يعني هذا ليس فيه كبير إشكال، لأن الإمام أحمد ما اشترط الصحة في الكتاب. سؤال يقول: هل صحيح أن بعض أهل العلم قد أخذ الحديث من بعض الخوارج الغلاة؟ أقول نعم. أهل العلم يرون أن الخوارج لا يكذبون، فكانوا يروون عن بعض الخوارج. والبخاري رحمه الله أخرج في صحيحه لعمران بن القطان، وهو الذي امتدح عبد الرحمن بن ملجم الذي قتل عليا رضي الله تعالى عنه. ما حكم الإدراج في الأحاديث؟ قلت إن هذا يختلف باختلاف الأغراض، فإذا كان الإدراج في الحديث لبيان لفظة أو لاستنباط حكم شرعي أو ما إلى ذلك، فهذا لا بأس به، بشرط أن يرد مفصولا، يعني لابد أن يبين. وإذا كان جاء هذا على سبيل الوهم، فهذا عن غير تعمد، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. أما لو تعمد إنسان أن يدرج في الحديث النبوي ما ليس منه، فلا شك أن هذا من أنواع الوهم في الحديث، وهذا يعد كذابا. نعم. يقول: متى أو ما نحتاج أن نأخذ عنكم حديث الراحمون يرحمه الرحمن؟ طيب، إن شاء الله تعالى لعلي أتذكر يوم غد وأذكره لكم إن شاء الله. يقول: القاضي أقامه المزيد توفي 360 أم كان حيا سنة 360؟ ما أدري، كان الأخ صاحب السؤال موجودا يسمع، فإن كان يعني عنده علم في هذه المسألة. أنا الذي أذكر أنه توفي سنة 360. أنا بعض المحدثين قالوا أنه مات سنة 326 هجرية، كان مات الحد، فاختلفوا في المسألة. قال أنه توفي 360، قال أنه 62، يعني ثبت في بعض الروايات أو أنه. طيب، على كل حال يعني الذي يستطيع منكم أن يراجع المسألة الليلة ويفيدنا غدا نكون له من الشاكرين. أنا أذكر أنه توفي سنة 360، لكن طيب يعني ينتبه على مثل هذا. أنا فقط يعني معنى ذلك أنه لو تعرف
سنة وفاته، ولكنه كان حيا سنة 360 ثم بعد ذلك لا يدرى، فهذا قد يقع، فتأكدوا إن شاء الله تعالى وأخذوا. طيب، الحسن لغيره أقرب للضعف أم دائر بين الضعف والصحة؟ الحسن لغيره في الحقيقة فيه إشكال كبير. لماذا؟ لأن تطبيق القواعد هذا قد يداخله الاجتهاد، فمن الناس من يتساهل، يعني يقوي الحديث من مجموع الطرق وهو في الحقيقة لا يدرك. ولهذا لو نظرتم في الكلام الذي ذكره الحافظ بن حجر في كتاب النكت على ابن الصلاح حينما نقل عن ابن القطان أنه شدد في هذه المسألة وقال لا بد أن تكثر الطرق كثرة ظاهرة، يعني لا يكفي طريقان أو ثلاثة، لا بد أن تكثر كثرة ظاهرة توقع في القلب أن للحديث أصلا، ثم مع ذلك هو يفضل أن يتأيد هذا، يعني معنى هذا الحديث بظاهر القرآن أو بمعنى أحاديث أخرى، يعني بشرط لا يقرر حكما لا يوجد في نص آخر. ومع ذلك كله فقد ابن القطان أيضا يعني لا يميل إلى الاطمئنان طمأنينة كاملة إلى سلامة ذلك الحديث. تكلم الحافظ على يعني كلام لبعض أهل العلم في هذه المسألة، ثم بعد ذلك قال والقلب إلى ما قاله ابن القطان أميل، يعني من التشديد في هذه المسألة. فحقيقة أني أميل إلى التشديد في هذا في مسألة الحسن لغيره، لكن في بعض الأحيان يكون في بعض الأحاديث بعض الصفات التي تعطيك طمأنينة ولو لطريقين، مثل ماذا؟ مثل المتابعة التامة. المتابعة التامة مهمة جدا، فلو أن راويين كل واحد منهما فيه ضعف يسير، يعني ضعفه فقط في حفظه، روي عن شيخ واحد وبقي السند لا إشكال فيه، فنعم هذه المتابعة التامة يمكن أن يتقوى بها الحديث. لكن إذا كانت المتابعة قاصرة أو شاهد أو ما إلى ذلك، هذه هي التي توقع في القلب شيئا من الريبة. طيب، هل تنصيص الأئمة إدراج الحديث ملزم أو يحتمل النظر؟ يعني إذا نص أحد الأئمة على أن هذا اللفظ مدرج ولم يوجد دليل يدل على هذا، وإنما اعتمادنا فقط على كلام هذا الإمام، هل يلزمنا الأخذ به؟ أقول إذا كان ذلك الإمام من الأئمة المعروفين بأنهم عارفون بالعلم ولهم مكانة، مثل ما لو كان الذي قال ذلك الإمام أحمد أو علي بن المديني أو البخاري أو مسلم أو أبي حاتم أو أبي زرعة أو أمثال هؤلاء الكبار ولم يوجد له مخالف، ولم يوجد له مخالف، فنعم ينبغي الاعتماد على كلامه. أما لو وجد له مخالف، يعني هناك من صحح الحديث بكامل لفظه وهذا الإمام أعلم، فتبقى المسألة محل اجتهاد. وفي مسألة المزيد في متصل الأسانيد، ما معنى أن يكون من نقص أكثر عددا؟ يعني بالمثال الذي مثلته، حديث لا تجلسوا على القبور ولا تصلوا إليها، قلنا إنه رواه عبد الله بن المبارك وهو واحد عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر، فزاد في الإسناد من؟ أبا إدريس الخولاني، ورواه ثلاثة وهم الوليد بن مسلم وعيسى بن يونس وآخر عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر، فنقصوا من الإسناد أبا إدريس الخولاني. طيب، الآن من نقص أكثر عددا أو من زاد؟ ما يبقى إلى هذه الدرجة، يعني من الذي نقص ومن الذي زاد؟ الذي زاد هو عبد الله بن المبارك وهو واحد، أليس كذلك؟ والذي نقص هو الوليد بن مسلم وعيسى بن يونس والآخر، هؤلاء ثلاثة.
إن اختلفت هذين الشرطين فالأصل قبول الإسناد الثاني. مسألة واضحة يعني إلى طول تفكير. طيب نكمل إن شاء الله تعالى